إنه نلاقي كثير ناس بيتقنوا الفن التشكيلي، وممكن كمان نلاقي ناس يتعلموا منه، لكن الفنان هو اللي يتفرد دائما، والفنان هو دائما اللي بيكون عنده رؤية مختلفة ويتميز بعمل لوحات مختلفة عن الآخرين. اليوم معنا ضيف من أشهر الفنانين التشكيليين في اليمن. حقيقة أعتقد أنه الكلمات ما توفيش إن احنا نقدم أو إن احنا نحصر خبرة وسيرة الفنان حكيم العاقل، بس بنحاول إنه احنا في الفيديو كده ندردش مع بعض، ونحاول أيضا إنه احنا يعني نخرج كده بشيء بسيط من سيرته الفنية. ضيفنا اليوم حكيم العاقل في برنامج رحلة مع الفن اليمني الذي بيقدمه مركز يمن انفورميشن. أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيكم. أهلا وسهلا بنا، شرفتونا. من أول سؤال يبدأ إنه إيش كانت بدايتك في موضوع الفن التشكيلي؟ وأعتقد إنه كان في كذا قصة مثلا كشفت فيها الشغف اللي خلاك يعني تدخل مجال الفن التشكيلي. هو البدايات كأي طفل، أي طفل طبيعي يعني لحد الآن الأطفال بشكل عام، أشوف أولادي أيضا كل الأطفال يبدأوا يرسموا بدفاتر المدرسة، يرسموا حتى نحن كنا نشخبط. أيوة فوق الجدران. أنا ما أحبش كلمة شخبطة هذه لأنه تقلل خربشات ولا خربشات، لأنه هذه تقلل من قيمة الفن. عادة حتى الفنان يقول لك شخبوطة الصباح، بعمل شخبوطة. أيوة. هذا كلام سطحي وكلام عامي ولا ما له علاقة بالفن خالص. الفنان يعمل سكتش، يعمل تخطيط، يعمل كروكي، في مصطلح. شخبطة هذا كلام شعبي، كلام عادي. أيوة. بالتالي خلى الإنسان العادي ينظر إلى الفن كأنه كله شخبطة. وبالذات الجانب الإعلامي، لأنهم ممكن ما يفهموش ما يفهموش الفنانين أنفسهم يضللوا الآخرين. أيوة. الفنان لما يجي يتكلم يعني لما احنا نبدأ لوحات، نبدأ نعمل سكتشات لهذه اللوحة، نعمل تخطيط. أي لوحة تشوفها من هذه اللوحات ما تجيش كذا على طول من فراغ، إنما تأتي عبر مراحل. يبدأ واحد على ورق، هذا يسمى تخطيط، يسمى سكتش، هذا بالمعنى الأكاديمي والمعنى العلمي. أما هذا الشخابيط على الشارع بالجدران بالهذا. أيوة. كلام شعبي. يعني حاولوا قد يعني وصلوا هذا الفن اللي يدخل للمتاحف واللي يعمل يشكل ذائقة للناس بشكل عام، يرتقي بمستوى الناس إلى كلام عادي جدا شخبطة. رجعنا نقول أنت جالس شخبط. صح. فبرضه هذا الكلام كثير من الفنانين التشكيليين الهواة عادة يستعملوا مثل هذه المصطلحات أو مثل هذا الكلام، وخلى العامة يقول لك الفنانين يشخبطوا ونسوا مفردات اللي اسمها اللوحة التشكيلية. أقصد هذا. نرجع للطفولة. عادة بشكل عام أي طفل يرسم. أي طفل عنده، بس يبقى عنده الخيال عند الأطفال متفاوت من طفل إلى آخر. في طفل عنده مثلا خيال واسع، ممكن يبدأ بالأساسيات الأساسية. يعني عادة الطفل إلى قبل 6 سنوات من العمر، قبل 6 سنوات يرسم الرأس ملتصق مع الجثة بدون رقبة. يبدأ من 6 سنوات، إحنا نحددها الفنانين، من 6 سنوات يبدأ يفصل بين الرأس وجثة الإنسان والجثة بشكل عام عن طريق الرقبة. وهنا يبدأ عملية الوعي عند الطفل والإدراك وتسمية الأشياء بمفاهيمه. هكذا هي العملية التعليمية. بالنسبة للطفولة كأي طفل، بس في زمننا يعني ما كانش فيه هذا الاهتمام تقريبا. كان يعني النفور من المدرسة، طرق التعليم كانت معقدة جدا ومتعبة جدا، فكان النفور من المدرسة يمكن يلجأ الأطفال إلى أشياء أخرى. اللي اللعب أساسي، والرسم كان جزء من اللعب. يعني حقيقة بطفولتي كنت مهتم باللعب أكثر من كل شيء، أكثر من الدراسة وأكثر من كل شيء. ظل معي هذا الوعي المبكر تقريبا إلى أن تعرفت عن طريق أسرتي، عن طريق أخي الكبير، وهذا تعرفنا بهاشم علي، فنان هاشم علي في تعز. وبدأت أخذ دروس أولية عند هاشم علي في سن مبكرة. يعني أنا بدأت أرسم تقريبا وأنا عمري 10 سنوات. ما شاء الله. بدأت أشارك في المعارض وعمري 13 سنة. ما شاء الله، يعني في سن مبكر جدا بدأت. خلاص واخترت طريقي أن أكون فنان تشكيلي من البداية. ما كانش عندي متاهات كبيرة. حتى كنت أدرس على أحصل أكمل الثانوية وأحصل على منحة لدراسة الفن في الخارج.
كان هذا الهدف الاساسي مرسوم عندي وانا في سادس ابتدائي تقريبا. ما كانش عندي متاهات كبيره في حياتي، واشتغلت على الفن بجديه شديده جدا. ولا يوجد مجال طويل نتكلم عن الطفوله وكيف واحد يعني يكتشف الاشياء عن طريق المغامرات البسيطه للاطفال وكذا الى اخره. طيب هنا لو نرجع كده لموضوع الموهبه والخبره، يعني ما بين الموهبه والخبره اين يضع الفنان التشكيلي حكيم نفسه، وايش الفلسفه يعني فلسفتك الخاصه تجاه العمل الفني؟ شوفي، الموهبه بشكل عام، هذه وجهة نظري الشخصية، الموهبة بشكل عام كل إنسان موهوب صح بلا استثناء. بإمكانك أنت تروحي تتعلمي موسيقى وتعزفي، بس مش ممكن تكوني فنانة. بالضبط. تمام. بإمكاني أنا أعلم أي واحد الرسم كل 3 أشهر أعلمك الرسم، لكن ما يكونش فنان. بس صعب أعلمك الفن. لا، الفن هذا موضوع آخر، موضوع صعب ومعقد، لأنه له ثقافة وله تفكير في نواحي مختلفة جدا. أما هذه التقنية، إن التقنية تتعلم كيف ترسم شخص مثله بالضبط، ستتعلم عادي، لأنه في الرسم هو قوانين، هو علم. والناس يعتقدون بس الموهبة ما تلعبش أي دور على فكرة، لأنه في عندك تقنيات وفي عندك ثقافة وفي عندك تحصيل علمي. الفن تحصيل علمي، إحنا ندرس 7 سنوات. يعني أنا درست في الاتحاد السوفيتي سابقا وجزء من روسيا 7 سنوات كاملة، على أساس إنه أبدأ بدايات أولى للفن. بعد ما خلصت، أنا خلصت قبل 28 سنة تقريبا الأكاديمية في موسكو ماجستير، ولا كأني درست شيء، رجعت أدرس كل شيء من جديد. الأكاديمية تعطيك أشياء كأنها أساسيات، تعطيك أشياء أساسية، وتعطيك يعني أنت 7 سنوات تمارس رسم فقط. يعني هي مقارنة بالطب يعني 7 سنوات أكيد. يعني ندرس إحنا تشريح، ندرس منظور، ندرس علم نفس، ندرس كل ما يخطر على بالك من العلوم. ندرس الأدب، ندرس الاقتصاد والعلوم السياسية، ندرس لغات، ندرس أشياء كثيرة جدا. الفن مش واحد فقط يعرف واحد يرسم أو واحد يغني أو واحد يكتب شعر. لا، الفن هو حاجة تقريبا حاجة متكاملة، وشيء هو نمط تفكير بشكل أو بآخر. فالموهبة ليست يعني الشيء المهم، أهم شيء كيف تطوع هذه الموهبة بحيث الإنسان بشكل عام الإنسان الآن المتعارف عليه المثقف هو اللي يمتلك معلومات، وهذا كلام مش صحيح طبعا. المعلومة بإمكان أي واحد يمتلك معلومة. الواتساب الآن وسائل التواصل الاجتماعي تعطيك كل يوم معلومات، بس كيف تتحول هذه المعلومة إلى معرفة؟ المعرفة هي أصعب شوية من الحصول على المعلومة. كان من قبل موسوعات في البيوت، الآن أصبح الإنترنت حل المسألة هذه بكل بساطة، واستغنيت عن كثير من الأشياء، القواميس وهذا استغنيت عنها. صحيح. بس هذه المعرفة ضروري تتحول إلى نمط من التفكير، تتحول إلى رؤية وفعل، يعني إلى رؤية. الرؤية هذه ممكن من خلال الرؤية والمعرفة والمعلومة تعمل فن. جميل. بشكل أو بآخر. أكيد شاركت في العديد من المعارض المتميزة محلياً ودولياً. إيش القيمة المضافة اللي يعني أتت بها هذه المعارض؟ لو كده ندخل شوية في تفاصيل اللي هو معرض الحرب والسلام. أنا شاركت فوق أكثر، يعني تقريبا 90 معرض دولي لحد الآن. أقمت حوالي 16 معرض شخصي في ابتداء من موسكو، اللي كان معرضي الأول في موسكو في 92 تقريبا، قبل 27 سنة 28 سنة تقريبا أول معرض كان لي. وبعدها في جمهورية إيجيبسك كان معرضي الثاني. وبعد توالت في صنعاء، وقمت معرض في الشارقة، قمت معرض في أماكن كثيرة في فرنسا، في أماكن كثيرة. وكم عندي معرض قبل سنة في بروكسل، في كان ماس كهربائي كان عن الحرب تحديدا. وكان عندي معرض في 2018 مهم، كان هو تعويذة للأرض، كان في البحرين. وعندي الآن معرض في شهر 5 السنة القادمة في القاهرة في جاليري أزاد، طريق البخور اسمه. وأشتغل له، يعني طريق البخور ليس المعنى بخور وكذا، إنما طريق البخور هو بمعنى التخيلات هذه الموجودة. عندي مثلا أنا أشتغل على مناطق المرأة بشكل عام. معظم لوحاتي هي المرأة العاملة والمرأة إحنا حبوبات بشكل أو بآخر. فالمشاركات مهمة يعني كثيرا، بس أختار أنا نوعية المشاركة. كمان شاركت السنة الأولى في أرت فير إيجيبت
هذا المعرض الدولي الذي يقام سنويا يقام في دبي، يقام في فرنسا، يقام في كل مرة في بلد، يقام في إيطاليا. في عندهم الآن في شهر 2 بيكون الدورة الثانية في أرت فير إيجيبت في القاهرة. أيضا تلقى الدعوة المشارك فيه من المنظمين أنفسهم. وعادة أرت فير هذا هو مثل معرض الكتاب. معرض الكتاب دور نشر، هذا جاليريات العالم، تكون 400 جاليري من جميع أنحاء العالم تعمل معرض شامل لكل فناني العالم تقريبا. أنا تلقيت الدعوة من الأرت فير نفسه، مش مشارك مع جاليري. وهذه المشاركات بشكل عام يعني. لو كده بس ندخل لموضوع، ذكرت أنت موضوع المرأة، ودائما لوحاتك تتميز انه بتجيب المرأة زي ما هي في الحقل، زي ما هي يعني بالالوان الجميلة اللي بتكون بالزي التقليدي وهذه الامور. يعني ما حاولش انك تدخلها بموضوع مثلا انها تكون مثلا منقبة او مغطاية او من هذا القبيل. يعني كانت اللوحات كلها جميلة وفيها الوان جميلة. يعني ايش الحاجة اللي بتحس انها يعني اضافت لموضوع الرسومات اللي خاصة بالمرأة؟ أول مرة عندي مش منقبة بشكل عام يعني على الإطلاق، ما فيش عندي مرأة منقبة. رسمت المرأة، يعني أنا كثير متأثر مرجعيات المرأة الموجودة في صبر تحديدا، وهذه اللي تنزل. يعني أنتم تتكلموا عن الجندر أو إدماج النوع الاجتماعي في الحياة الاجتماعية بشكل عام. هذه المرأة هي اللي تزرع، أو هي وزوجها وأسرتها اللي تزرع، هي اللي تقوم ببيع الأشياء في السوق. صح. يعني تقوم بالعملية البيع وشراء الأشياء إلى البيت، وتعول هذه الأسر الكبيرة جدا. إلى جانب إن هي تصحى مبكرا وبكل زينتها وهذا، وتأخذ السلعة التي تبيعها. طبعا كان معظمها في السابق حسب ما هي بذاكرتي الفواكه بشكل عام، بعدما تحول لاقات وآخره. أنا مرسمش هذه الأشياء خالص، تمام. أرسم الأشياء اللي مرتبطة وعالقة في ذهني بشكل أو بآخر. معلش أنا بعرق كمان الموضوع، ما كملش موضوع الحرب. المرأة كمان هي هدف أساسي كمان في لوحاتي، كل نساء، لأنه اللي يتضرر من هذا الحرب بشكل عام هو المرأة والأطفال. صحيح. ولا سواء كانت اللاجئين أو سواء كانوا الذين نزحوا من مناطق إلى منطقة وأوجدوا أماكن بديلة لأماكن عيشهم الحقيقي. كثير من النساء فقدوا أزواجهم هذا مأساة حقيقية. فلوحاتي اللي عرضت في بروكسل قبل سنة تقريبا، ماس كهربائي، دي كانت عن معرض الحرب والسلام الذي كان في 2016 في صنعاء. أنا عملت المعرض أولا في صنعاء، اشتغلت في 2015. أول ما بدأت الحرب اشتغلت الحرب والسلام اللي هو مشروع المعرض كان، وأكملته تقريبا. وبعد كذا نقلنا هذا المعرض مع الاتحاد الأوروبي، اللي هي سفارة الاتحاد الأوروبي في بروكسل. سفارة اليمن هي أعتقد في عمان الآن وفي الأردن، هم اللي نسقوا المعرض، وكانت سماء الهمداني هي منسقة المعرض بيني وبينهم. وعمل المعرض كان برعاية السفير اللي هو الآن مندوب بدر جريفيث. هو كان سفير اليمن في الاتحاد الأوروبي. فهو الآن بدل جريفيث اللي المندوب الجديد، هذا المبعوث الجديد. أيوة. وكان معرض كبير، ونقلنا بعدين إلى لشبونة إلى البرتغال. الآن بالبرتغال تقريبا بيكون نهاية العام هذا، بس جت مع كورونا، انضربنا مع كورونا، كل العالم توقفت كل الأنشطة تقريبا الفنية، ومن ضمن المعارض اللي كانت بتروح على واشنطن ولشبونة والمناطق هذه. وقفنا كل شيء الآن، بس بنبدأ تدريجيا مع جاليري آزاد في القاهرة. طيب كسؤال كذا أخير، يعني بظل الأوضاع إحنا بحاجة إلى رسائل تدعو للسلام والتعايش والمحبة، وزي ما بنعرف إنه الفن رسالة. فإيش رسالتك للفنانين يعني بشكل خاص وللمشاهدين بشكل عام؟ والله شوفي، الفن تقريبا 100% يدعو للسلام، ضروري يكون هكذا. حتى لوحاتي اللي رسمتها عن الحرب لم أرسم الحرب خالص، حرب وناس تقتل بعض، لا، رسمت ضحايا الحرب، ضحايا الحرب ومآسي الحرب هذه، على أساس تكون يعني عبرة إنه إحنا لا نكرر مثل هذا الشيء. الشيء الثاني، كان الجزء الثاني من المعرض هو السلام. السلام ما هو السلام من وجهة نظري أنا؟ المنظر الطبيعي الجميل هذا هو سلام. صحيح. البيت الآمن هذا اللي يرسم بشكل، تشوف الصباح بيت آمن وجنبه حديقة فيها فواكه وفيها أي شيء،
أنا أعتبر هذا قمة السلام. ترسم امرأة تبيع خضرة، قمة السلام، لأنه في لحظات الحرب ولحظات الانفجارات هذه المناظر تختفي. صح. هذه الفكرة. فالفنان لا يمكن إلا يكون مبشر بهذا السلام أو يكون رسول سلام، ضروري يكون هكذا، لأنه السلام هو الحالة الطبيعية للإنسان. الحرب هي استثناء بحياة البشرية. صحيح. والاستثناء حاجة استثناء وتنتهي، وتبدأ الويلات. ما تنتهي الحرب تبدأ الإعمار بشكل أو بآخر، يبدأ الإعمار. وكما قلت ضحايا الحرب هم النساء والأطفال. هذه الكارثة الحقيقية. جميل جدا. يعني اللقاء يعني مشى سريع، دائما الأوقات الجميلة يعني بتمشي سريع. شكرا لك وشكرا لحسن الضيافة كمان. شكرا لكم، أهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. شكرا لك. في الختام ما تنسوش انكم تشتركوا معنا في قناتنا في اليوتيوب، وايضا تعملوا لايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ان شاء الله التقي فيكم في فيديو جديد. الى اللقاء.